السلام عليكم اخواني اخواتي ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد اللي ان شاء الله غادي نحاول نكمل فيه لا سويت تاع لا لوجيك كومبيناتوار و بلي اكزاكتومون لو شونجمون دو باز. دونك قبل ما نبدا نتمنى ديروا ابوني للماشين، نتمنى تبارطاجيو مع لي كوليك تاعكم وتدعموا لاشين تاعي. دونك فوالا دونك كنا شفنا في لي فيديو اللي فاتوا كنا شفنا لو شونجمون من لا باز ديسيمال لا باز اوكتال ou bien hexadécimal ولا البينير، وكنا شفنا عاوتاني لانفيرس من لا باز ديسيمال من لا باز بينير اوكتال hexadécimal la base décimale. Donc cette fois-ci on va voir le changement entre bases بحال دابا كيفاش غندوز من la base tétrale la base binaire من la base اوكتال la base binaire من la base hexadécimale la base binaire. ولكن قبل ما نبدا غادي ناخذ واحد لو نومبر اللي كنت ديجا درتو في لا فيديو اللي فاتت. دونك كنت خديت واحد لو نومبر 105 كان عندي 105 في لا باز بينير في لا باز ديسيمال وبغينا نحولوه لا باز تيترال. دونك هنا من درت لو كالكول، دونك في الكالكول ما جو مي سوي ترومبي في لا ديرنيير ديفيزيون. دونك كان عندنا لو نومبر 105 فوالا هذا كان في الديسيمال، كنا درنا لا ديفيزيون باش نحولوه في لا باز بينير دونك لا باز تيترال. دونك شحال هو في لا باز تيترال. Donc, quand je fais la division, donc la division, on va dire la division ici. Voilà. Donc, on va prendre le nombre 105 et on va على 4. في la fin غادي نقراو من تحت الفوق. donc هنايا غادي ناخذ 105 ونقسمها على 4. فوالا من تنديروا لا ديفيزيون في الاول كتخرج لينا 26. دونك 26 من كنضربها في 4 كتعطيني 104. لا 104 لا نقص منها 105 غتبقى ليا 1. دونك ابخي غنعاود عاوتاني ندير لا ديفيزيون. دونك 26 لا قسمناها على 4، دونك لا قسمتها على 4 غادي تعطيني 6. دونك 6 دونك نقسمها على 4 فوالا. دونك واخا ما دونك هنايا غنقسم عاوتاني على 4. دونك 26 لا قسمناها على 4 كيف قلت غادي تعطينا هي 6 في 4 هي 24 لا نقصناها من 26 غتبقى لنا 2. دونك بيان سور غنعاود نقسم على 4. دونك انا غندير غير هذا غندير له كوبي باش مابقاش اشاك فوا نرسم فيه. دونك سي دونك غناخد لو عاوتاني لو ميم شيفر 6 غنقسمو على 4. دونك الا قسمتو على 4 غادي تعطيني نورمالمون غادي تعطيني هنايا 1. دونك غتعطيني 1 في 4 4 من 6 هي 2. دونك وغيبقى ليا 1 دونك ما نقدرش نقسمو على 4. دونك غيبقى عندنا 1 في لا ديرنيير اوبيراسيون. دونك الا جيت نقرا من تحت الفوق دونك 105 غادي تساوي نورمالمون غتساوي 1 2 1 في لا باز تيترال. دونك انا كنت نسي جو مي سوي ترومبي في هاد لو ديرنيير 1 وما كتبتوش. دونك فوالا دونك لوبيراسيون دارت ولكن من جيت نكتب ما كتبتش لو 1. دونك فوالا دونك ايسي هي 1221 في لا باز تيترال. دونك هذا سو كي كونسيرن لو شونجمون من لا باز ديسيمال لا باز تيترال اللي كتبازا على لا ديفيزيون. دونك تنبقى نقسم حتى ما تيبقاش عندي العدد قابل للقسمه. دونك فوالا ماتنون جو في ابوردي هاد لا بارتي اللي قلت على فيديو اللي غادي تاخذ اون كونسيديراسيون لو شونجمون اونتر باز. دونك باش نمشي من لا باز 4 ولا لا باز 8 ولا لا باز 16 لا باز بينير. دونك شنو كندير في لا باز تيترال نورمالمون 4 كتكتب على شكل 2 على بويسون 2. دونك كناخذ كل شيفر وكنكوديه ولا كنكونفيرتيه اون 2 بيتس في البينير. دونك كل شيفر كنكوديه على 2 وهاد 2 من جات من 4 كتساوي 2 على بويسون 2. دونك اكزامبل انا خديت دابا لو نومبر 321. دونك هاد 321 غنشد كل عدد كل رقم في هاد العدد هذا وغنكوديه على 2 في البينير. بحال دابا 3 في البينير هي 11. بحال دابا 2 في البينير هي 10 و1 في البينير هي 01.
دونك خديت كل واحد وكوديتو بالكود تاعو في البينار على جوج. دونك نتوما الا تلفسو تقدروا ديروا ان طابلو، تحطوا ان طابلو وديروا فيه لو كوداج كامل. نكتب انا على 4 لي شيفر باغ اكزومبل، وانا غنحتاج غير جوج نخدم بجوج. دونك لا خدينا بحال دابا ان نوتر شي نومبر اخر، بحال دابا غناخد اكزومبل، غناخد جوج واحد جوج في لاباز 4. دونك هذا بغيت نكتبو في لاباز بينار. دونك كنشد كل واحد كيف قلت، كل واحد و تنكونفيرتيه للبينار على جوج لي شيفر. بحال دابا جوج هي 10، واحد هي 01، جوج هي 10. دونك فوالا هاد لو نومبر هذا 212 في لاباز تيترال غيكون هو 110 في لاباز بينار. دونك نتمنى تكون هاد لا بارتي باينه. دونك اون فا باسي ماتنون لا غندوز من ان نومبر في الاوكتال وغندوز نكتبو في البينار. دونك هنا شنو كنديرو؟ 8 كتكتب جوج أس 3. دونك تناخد يعني كنشد كل عدد في هاد كل رقم في هاد العدد هذا وكنكونفيرتيه ل3 في البينار. يعني كنشد الرقم وكنكوديه على 3. اكزومبل عندي 754 غنكوديها، هي عندي في الاوكتال وانا غنردها البينار. كنشد 7 في سبعة في البينار. كيفاش كتكتب؟ دونك عندنا 100 في البينار هي 4، 101 هي 5، 110 هي 6، و7 هي 111. دونك 111 نكبر لاطاي باش تبانكم. دونك فوالا، دونك 111 هانا كتبت لو شيفر الاول على 3، من بعد 5 حتى هي نقودها على 3، 5 هي 101 و4 هي 100. يعني كل رقم كنكوديه على 3. دونك جو تيان غابلي كاين لو طابلو، تقدروا تحطوا حداكم لو طابلو وتكوديو فيه. واحد هي 001، جوج هي 0010، 3 هي 0011 انسي دو سويت. دونك ناخذ باغ اكزومبل شي نومبر اخر، غناخذ بحال دابا 6 4 5 اولا 6 4 3. فوالا هذا في لاباز اوكتال. دونك بغينا نلقاولو ليكيفالونس تاعو في لاباز بينار. دونك غنشد 6 نكوديها على 3 في البينار. دونك بحال غندير 6 في البينار وغنكتبها على 3 لي شيفر. دونك 6 عندنا 101 هي 5، دونك هي 110، و4 هي 100، و3 هي 011. فوالا دونك هي ليكيفالونس تاعها هو شحال؟ هو 110 100 011. دونك هذا في لاباز بينار. دونك نمشي دابا باغ اكزومبل الا بغيت في ليكزاديسيمال. دونك عندي ليكزاديسيمال هي 16، سي اون باز تاع 16. تتكتب على 16 شيفر. دونك من 0 حتى ل 9 ومن ورا 9 ا بي سي حتى اف. دونك 16 كتساوي 2 أس 4. دونك 2 أس 4 يعني كنشد كل عدد ولا كل رقم في هذا لو نومبر اللي انا بغيت وكنكوديه على 4، كنكونفيرتيه على 4 في لاباز بينار. دونك بحال دابا اكزومبل غنشد 6. الا ما عنديش العدد كنكمل غير بالزيروات. بحال دابا 6 قلنا قبيله 6 في البينار هي 110. دونك انا غير خصني نكتبها على 4 لي شيفر. دونك هي 0 110. دونك غنكبر شويه لا طاي باش تبان لكم. فوالا دونك عندي 6 قلنا هي 100، هي باردون 6 هي 110، هي 110 وغنزيد نكمل حيت خاصني نكودي على 4. غنكمل الاول البوا فور غنكملو بالزيرو. من بعد 4 هي شحال؟ هي 100 يعني، ولكن خاصني نكودي على 4. دونك على 4 هي 0 100. والأ دونك نورمالمون عندنا في البينار عندنا تقدروا تمشيو يعني انا نكتبهم هنايا، نكتبهم لكم هنايا. بحال دابا 1 هي 001، دابا جوج هي 0 0 10، 3
هي 0 0 11. الا بغيت دو شيفر كناخد جوج، الا بغيت نكودي على 3 كناخد 3، الا بغيت نكودي على 4 كناخد 4. دونك 4 هي 0 100. 5 هي 0 101. 6 دونك حطوا هذه حداكم وخدموا. 6 هي 0 100 110. 7 هي 0 1 1 1. 8 دونك كتكملوا كومسا. 8 هي 1000. فوالا دونك غنمشي هنايا 1000. دونك عندنا 9 هي 1000 و 1001. عندنا أ، عندي أ هي 1000 و 1010. عندنا بي هي 1000 و 1011. وعندنا سي. فوالا هادو يكونوا حداكم، يعني الناس اللي ما كيقدروش اللي ما حفظوا اللي ما قادرينش يحفظوا تقدروا تحطوا هذه حداكم. هي 1100. فوالا سي. دي هي 1101. دي. والاو هي 1110. وغتبقى لنا الاف. دونك الاف في ليكزاديسيمال دونك هي 1000. فوالا هي 1111. فوالا دونك هادي حطوا وحداكم. الا بغيتو تكوديو على جوج غتاخدوا غير جوج لي شيفر، غير جوج. بغيت نكودي على 3 ناخد 3، بغيت نكودي على 4 ناخدهم كاملين. دابا اكزامبل هاد العدد هذا حنا حطينا وصلنا دونك هنايا وصلت غنعاود هاد لو شيفر هاد لو نومبر هذا. دونك هنايا فوالا دونك هذا غادي ندير ايغال. دونك ايغال غنكودي على كيف قلت غنكودي على 4. دونك كل شيفر غنكوديه على 4. دونك 6 نجي نقلب على 6 هي 110. هي 110. 4 هي 100. والأ هي 10. دونك هاد لو شيفر هاد لو نومبر هذا ليكيفالونس تاعو في البينير هو 110 100 و 1010. فوالا دونك هذا كيف قلنا في البينير. دونك غنجي بالنسبه للاخر دونك غندير ايغال حتى هو لا ميم شوز. غنمشي نكودي 7 في البينير. دونك 7 في البينير هي 111. غنكودي الاو في البينير على 4 بيان سور هي 1110. وغنكودي 9 دونك 9 هي 1001. فوالا 1001. دونك هذا هو ليكيفالونس تاعو في لا باز بينير. دونك فوالا الا بغيت نحول من لوكتال لبينير كنكودي على جوج. بغيت نحول من لوكتال من لوكتال بينير كنكودي على 3. الا بغيت نحول من 16 لبينير كنكودي على 4 وندير ليكيفالونس تاعو في البينير. دونك سيت فواسي دونك هذه لا بارتي هذه la partie qui concerne le changement entre bases. Donc aussi je vais faire de la vidéo هذه غادي نحاول نوريكم comment travailler الا كانت عندي la virgule. Donc الا كانت عندي la virgule par exemple عندنا un nombre اللي فيه الفيرغول. عندي un nombre وبغيت نحولو لا باز بحال دابا غنحولو لا باز ديسيمال. دونك عندي اكزامبل 58 فاصلة نعطي 15 باغ اكزومبل. هذا عندنا في لا باز دونك انا ما غنديرش 8 غنديرها 7. دونك هذا بحال دابا عندي في لا باز اوكتال وبغيت نحولو لا باز ديسيمال. دونك هنايا شنو كنديرو؟ القاعده اللي كنت عطيتكم قبل ملي كنبغيو نحولو من شي باز لا باز 10 كنديرو ليكريتور بولينوميال. دونك شنو هي ليكريتور بولينوميال؟ هي كنشد داكشي اللي بغيت وكنحاول ندير الفوق بوا فيبل وبوا فور وكنضرب وكنجمع لو توتال. دونك انا غنجي هنايا غنجي فوق هاد العدد وشنو غادي ندير؟ غادي نحط الفوق البوا فيبل والبوا فور. دونك الفوق غادي نجي نكتب
وغنكتب نحاول نكتب هنايا نكتب لي بوا وغنحاول نكتبهم بديتاي صغار باش يبانو عندنا باش يبانو كوم ايطون الاس. دونك بحال دابا هنايا غنبدا بسبعة غنعطيها 0 و5 غنعطيها 1 وكنبدا من 0 1 2 3 انسي دو سويت. فوالا دونك غنجي دابا البلاصه اللي كتكون مورا لا فيرغول كنبدا ناقص 1 وخمس بحال دابا لوط غنبدا ناقص 2 وكنتم غادا ناقص 1 ناقص 2 ناقص 3 انسي دو سويت. دونك هادو هما هادي هي لا ميثود. دونك كناخذ لا بارتي اونتيي وكندير الاس عادي بحال لا ميثود اللي وريتكم في لا فيديو الاولى. دونك بامكانكم ترجعوا لا فيديو الاولى وتشوفوا. بالنسبه لا بارتي اللي فيها لا فيرغول كنبدا ناقص 1 ناقص 2 انسي دو سويت. دونك ومن بعد كندير الحساب عادي. دونك غندير 5 غنحاول نكبر ليكريتور. فوالا دونك غندير 5 غنضرب 5 فوا دونك 5 فوا 8. دونك حنا لا باز هي 8. دونك 5 في 8 والفوق أس 1 داكوغ زائد المهم غنكتب حتى لابخي ونرجع ندير الأس زائد 7 فوا 8 أس 0. فوالا زائد 1 فوا 8 أس ناقص 1 زائد 5 فوا 8 أس ناقص 2. دونك هنا كتبت دابا غادي نرجع نكتب الأس الفوق. دونك الأس الفوق غنمشي غنحاول نكتب بإون طاي صغيرة. فوالا دونك غنجي هنا الفوق. دونك قلنا 8 أس 1. هاد الأس مين كنجيبو من ليكريتور اللي كتبت قبل. دونك جو في دونك كنجيبو من ديك ليكريتور اللي كتبت انا فوق لو شيفر فوق لو نومبر باردون. دونك هنايا غناخد 8 أس 1 من بعد 7 في 8 أس 0. فوالا 1 في 8 غنكتب 1 في 8 أس ناقص 1 أس ناقص 1 وغنجي 5 عاوتاني في 8 أس ناقص 2 وكنحسب لو توتال. هاد لو توتال تنحسبو. دونك إيسي غندير إيغال دونك إيغال ونحسبو التوتال. دونك 5 في 8 عندي 5 في 8 دونك 5 في 8 دونك هي 40 وغادي نزيد غنكبر لا طاي. فوالا دونك 5 في 8 قلنا هي 40 دونك إيغال دونك هنا 40 زائد 7 لاحظتو 7 في 8 أس 0. 8 أس 0 هي 1 يعني ما تزربوش وتحطو 0. 8 دونك 8 7 في 8 أس 1 دونك هي 7 زائد 1 في 8 أس 1 دونك هي 1 على 8 دونك 1 على 8 نورمالمون هي 0.25 0.125 زائد دونك 1 على 8 أس ناقص 2 غنزلوها لتحت دونك هي 1 على 8 أس 2 دونك هي 0.015. دونك هنا نحسب التوتال دونك إيغال توتال إلا جمعت هادشي كامل. دونك عندنا 40 زائد 7 زائد 0.125 زائد 0.015 دونك لو توتال تتعطينا هي 47.14. دونك تقدروا تاكدوا تعاودوا الكالكول. دونك هاد العدد هذا في لاباز اوكتال كيساوي 47.14 في لاباز ديسيمال. دونك سيت فواسي لا بغيت نحول من ديسيمال لاباز لأون باز كيلكونك وعندي لا فيرغول. دونك شنو غادي غندير هنا نوريكم لا ميثود. دونك غادي نحيد هاد لا بارتي هادي باش يبقى لي ليسباس. دونك هنا كيف قلت غناخد اون ديفيزيون. دونك غندير ديفيزيون عاديه دونك غنكتب tout d'abord le nombre. دونك بحال دابا اكزامبل بغيت نحول لو نومبر 58.625. هذا عندي في لاباز ديسيمال وانا بغيت نحولو
عندي في لاباز ديسيمال وانا بغيت نحولو. دونك بغيت نحولو باغ اكزومبل لاباز، نديرو اكزومبل نحولو لاباز بينير. دونك شحال غيساوي ليا في لاباز بينير. دونك كيف كومون جو تريت هاد لو كا تاع هاد لي نومبر، تناخد لا بارتي اونتي ولا لا بارتي اونتيير باردون، كناخد ندير لا ديفيزيون كيف شفت معاكم في اخر فيديو. دونك تقدروا ترجعوا لا فيديو الاخرى. دونك لا بارتي 850 غنقسمها على جوج ونبقى نقسم حتى ما يبقاش عندي العدد قابل للقسمه. بالنسبه لا بارتي اللي فيها لا فيرغول غنشدها وغنبدا نضرب حتى يخرج عندي في الاخر واحد. دونك اين فوا تيخرج واحد كنولي كنقرا من الفوق للتحت، ماشي بحال لا ديفيزيون تاع لا بارتي اونتيير كنقرا من التحت للفوق. دونك شوفوا معايا كيفاش غندير. دونك هنايا غناخد لا بارتي اونتيير دونك 58 ونقسمها على جوج. فوالا دونك لا قسمنا 58 على جوج دونك غتجينا كثيره. دونك معليش دونك نبقاو نديرو لا ديفيزيون. دونك 58 لا قسمناها على جوج غتعطينا 29. دونك 29 الا ضربتها في جوج دونك غتعطيني هي زيرو. دونك يبقى لي زيرو هنا. دونك غنحط زيرو. عاوتاني غنعاود نقسم 29 على جوج. دونك حتى من بعد وندير الخط. دونك على جوج دونك الا قسمنا 29 على جوج غتعطينا 14 ونص. دونك غتعطيني 14. دونك غنحط انا 14. دونك 14 الا ضربتها في جوج هي 28 ناقص 29 غيبقى عندي واحد. دونك غندير هنا واحد. عاوتاني غنقسم 14 على جوج. فوالا دونك هنا غندير عاوتاني 14 على جوج. دونك غتخرج ليا هي 7 في جوج هي 14 من 14 هي زيرو. فوالا دونك غنعاود نقسم 7 على جوج هي 3 في جوج هي 6 من 7 غيعطيني واحد. دونك ديفيزيون كيف ما وريتكم. 3 عاوتاني نقسمها على جوج. فوالا 3 غنقسمها على جوج 3 نقسمها على جوج غتعطيني واحد. في جوج من 3 هي واحد. واحد ما يمكنش مازال باقي نزيد نقسم. دونك واحد ما نقدرش نعاود نقسمها. دونك غنحط حتى هذيك الواحد اللي بقات ليا اون با. دونك غنعاود دونك 58 على جوج هي 29 باقي واحد. 29 دونك 29 الا قسمناها على جوج هي 14 الباقي. دونك 14 الا ضربتها في جوج هي 28 29 غيبقى واحد. 14 على جوج هي 7 غيبقى زيرو. 7 على جوج هي 3 غيبقى واحد. 3 على جوج هي واحد غيبقى واحد ما يمكنش نقسمو. دونك هي واحد. دونك العدد غنقراه من تحت للفوق. دونك حتى نكمل وندير دونك هنايا غنقرا من تحت للفوق. دونك غندير فلاش كوم سا. فوالا باش تبان ان غنقراو من تحت للفوق. غنجي دابا لا بارتي اونتيير. دونك بالنسبه لا بارتي اونتيير قلت كنضربو. دونك كيفاش كنضربو كناخد جوست البلاصه اللي فيها الفيرغول 0.625. دونك فاش كنضربها في لا باز. دونك غنضربها في جوج. دونك الا ضربتها في جوج دونك 625 الا ضربتها في جوج غتعطيني 1.25. دونك 1.25 كنبدا ناخد لا بارتي اونتيير. دونك غناخد هاد واحد هذا غنديرو لكم بالاحمر. دونك غناخد غير لا بارتي اونتيير. من بعد غنشد انا حيدت الواحد غندير 0.25 غنعاود نضربها في جوج. دونك غتعطيني دونك هي 0.5 الا ضربناها في جوج هي 0.5. دونك 0.5 غناخد جوست لا بارتي اونتيير. شنو هي لا بارتي اونتيير؟ هنا عندنا الواحد الزيرو دونك ما كاينش مشكل. غنجي عاوتاني غنضرب 0.5 فوا جوج. دونك غتعطيني 1.0. دونك غناخد واحد. دونك هنا ما نقدروش صافي حيت وصلنا وصلت لابارتي اونتيير. وهنا القرايه كيفاش كنقرا هذا المهم ما تكتبش ليا بالاحمر. دونك القرايه كنقرا من كيف قلت لكم قبيله من الفوق للتحت. كنقرا غير لابارتي اونتيير صافي. دونك هنا العدد كيفاش غيكون عندنا غنكتب العدد هنايا. دونك العدد غيكون عندي بالنسبه لابارتي اونتيير من تحت للفوق هي 1 0 1 0. بالنسبه لابارتي اللي فيها الفيرغول دونك غندير الفيرغول. دونك هي شحال
واحد نقرا من الفوق لتحت 1 0 1 juste la partie entière. donc هذا كان هو l'équivalence تاع un nombre اللي فيه la virgule في يعني بغيت نحولو من الديسيمال للاوكتال البينار باردون. وهاد لا ميثود اون بو لا فير حتى في لي زوتر باز. يعني بحال دابا عندي العدد غنقص عندي العدد بغيت نكتبو في لا باز اوكتال. عندي شي عدد بغيت نكتبو في لا باز اوكتال دونك كناخد لا بارتي اونتيير ونقسمها على 8 وناخد لا بارتي اللي فيها الفيرغول ونبقى نضرب في 8 حتى نلقى لو نومبر واحد. يعني حتى ما نبقاش نقدر نضرب ومن بعد كنقرا في لا بارتي اللي فيها الفيرغول تنقرا من الفوق لتحت لا بارتي اللي ما فيهاش الفيرغول كنقرا من تحت للفوق. دونك نتمنى تكون لا فيديو تاع اليوم بانت لكم يعني حاولت تقربكم وتعطيكم لا ميثود كومون اون بو باسي من الاوكتال البينار ولا من اي باز البينار وعاوتاني كومون peut travailler avec des chiffres, avec des nombres اللي فيهم la virgule, que ce soit ندوزو من الديسيمال une base ou la من une base للديسيمال. N'hésitez pas à partager la vidéo, n'hésitez pas à me laisser des messages. والسلام عليكم.